قرش زياده تعرف تعمل مشروع او تعرف تفتح بيه شركه اللي هي شركتك الخاصه، يعني لو انت راجل بزنس مان كبير، او تعرف تعمل حاجه لمستقبلك زي ما كلنا كشباب بنفكر ان احنا نعمل حاجه لمستقبلنا اذا كنا لسه ما اتجوزناش. فاحنا محتاجين ان احنا نعمل مستقبلنا ان احنا نتجوز او نعمل بيت او شقه او ما الى غير ذلك، او تجيب عربيه او ما الى غير ذلك من الكلام ده كله. ولو انت عندك اسره او عندك اولاد فتفكر انك انت تعمل لهم مستقبلهم، تحط لهم قرشين في البنك او تشتري لهم حته ارض او حته عربيه او فيلا او ما الى غير ذلك برضه من الكلام ده كله. كمان انك انت هناك بتنمي مهاراتك وبتنمي يعني دنيتك المهنيه، او بتيجي مثلا يعني كدنيتك اللي هي المهنيه او الوظيفيه، بتزود من الفرص الوظيفيه لنفسك اكتر. يعني بتروح بره، بتسافر، بتشتغل في شركه، بتبقى موظف، بتبقى بزنس، بتبقى على حسب الشغل اللي انت رايحه، فبتبقى الخبره عندك زياده اكتر مما كنت عليه في البلد اللي انت فيها في موطنك الاساسي الاصلي. فاذا كنت يعني حابب انك انت تعمل